بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا رحيم يا رازق يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا نور الأرض والسماوات، يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس، هو الله الخالق البارئ المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل، يا تواب يا أواب يا وهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. ربنا وإليك المصير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله سبحان الحق المبين لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات سبحان الله الحمد لله الله أكبر الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لا إله إلا هو الحي القيوم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هو الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا رافع الدرجات هو الله الخالق البارئ المصور إن في خلق السماوات والأرض لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله الواحد القهار لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله ربي لا أشرك به شيئا حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله العظيم الحليم سبحان الله الحي القيوم سبحان ذي العزة والجبروت لا إله إلا الله سبحان الغني القديم لا إله إلا الله سبحان الحق المبين لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا
إلا الله سبحان رب العالمين سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا هو الملك القدوس هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يا ذا العزة والسلطان لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله لا إله إلا الله الواحد القهار إنك أنت التواب الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا نور الأرض والسماوات يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا الله الملك القدوس هو الله الخالق البارئ المصور لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
عنهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا الله، يا رحيم يا رازق يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا نور الأرض والسماوات، يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل، يا تواب يا أواب يا وهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ربنا وإليك المصير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. الله ربي لا أشرك به شيئا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إياك نعبد وإياك نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هو الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يا مجيب يا رقيب يا حسيب. يا رافع الدرجات. هو الله الخالق البارئ المصور. إن في خلق السماوات والأرض لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله ربي لا أشرك به شيئا. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله العظيم الحليم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان ذي العزة والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان
رب العالمين. لا إله إلا الله سبحان رب العالمين. سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو. لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله الواحد القهار. إنك أنت التواب الرحيم. وارزقنا وأنت خير الرازقين. إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا. إنه هو الغفور الرحيم. يا رازق الطفل الصغير. يا راحم الشيخ الكبير. يا نور الأرض والسماوات. يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا الله الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور. لا إله إلا الله. سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات
والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.